ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. اول مره تشوفيني اشتركي في القناه وفعلي زر الجرس على الكل عشان كل الفيديوهات اللي بنزلها توصل لكم بيها اشعارات. كمان اعملوا لايك للفيديو عشان الفيديو يترفع واول كومنت مثبت هسيب لكم فيه لينك انستجرام وتيك توك عشان تتابعوني عليه، واعملوا اكتبوا لي رساله يعني انتوا جايين من على يوتيوب. زين قاعد معايا بيسجل معايا ما يضحك ويبص على التليفون. فايه ده الفيديو دوت يعني صورت كده حاجات في البيت. كنا رايحين النادي قبل ما نروح وصورت شويه حاجات في النادي كده وتاني يوم الصبح فطار عملته. فاول حاجه بقى انا كان عندي طماطم كتير يعني خلاص يعني هتبقى طريه يعني فاهماني. فما استهلكناهاش، جبنا اسبوع على اسبوع، فانتوا عارفين الطماطم بعد اسبوع احسن يتعمل ايه صلصه. فرحت انا بقى لميتهم بقى وسبت بس النشف، نقيت منها شويه ناشفين حوالي كيلو الا ربع كده او كيلو. وعملت بقى الباقي ايه دول يجوا 3 كيلو كده مثلا طماطم صلصه، عملتهم صلصه وبس، وشويه مواعين على الغسيل كده. طبعا كل شويه عايزين يعيط واقص حته من الايه من الصوت اللي انا بسجله. هنا بقى كنا خلصنا خلاص ولبسنا وجهزنا حاجتنا ورحنا النادي. كان عندهم في اليوم دوت سباحة وبعد كده ايه كرة قدم. تمام. ده كده خلاص، ده قرب المغرب، هو كان بيخلص الساعة 8، ده كده خلاص يعني قرب المغرب كان خلصوا. ده كان يوم اللي انا عرفته يعني، ده يوم الفري بتاع كرة القدم كله بيتصور فيه. ف فما كباتن يعني بيصوروا فيه، في كابتن منهم اللي بيدربه هو اللي ماسك التصوير وبيصور كل بقى واحد مع مامته. صورت انا وتالي مع حمزة وبعد كده بقى بياخدوا الصور اللي انتوا شايفين عاملين يصوروها في الملعب دي وعاملين الدايره اللي هم عاملينها دي. طبعا بعد ما خلصوا راحوا دي ملاهي جوه النادي، في ملاهي ببلاش وفي ملاهي بفلوس يعني. دي اللي هي العاديه اللي ببلاش جنب الكافيتيريا، وفي تانية ايه عربيات بقى وترامبولين واللي هي اللي بتزحلق دي والجو دوت وايه. فقعدوا شويه كده لحد الساعه 10 وبعد كده مشينا. تاني يوم بقى الصبح انا كان ايه عندي عنب وانا بحب بان كيك العنب ايام ما كنت بعمل دايت. بان كيك العنب والشوفان اللي هو الاصلي، الشوفان الاصلي اسمه اولد فاشن اوتس. فالمهم ايه اللي هو الحباكة مش اللي هو اللي فيه نشويات كتيرة يعني النسبة فيه عالي. المهم فقلت ايه اخر شويه عنب عندي يعني، كان نفسي اعملها من ساعه ما جبت عنب، بس احنا خلصنا عنب كان باقي شويه فقلت اعملهم بيهم كده ايه. بس عكيت فيها شويه بقى كتير ما بعملهاش، بس انا كنت عاملاها عايزه اعملها بالزبده بقى فاهماني. كانت تجربه كده بالزبده عشان عملت احنا رايحين نادي بان كيك بالزبده العاديه اللي هي دي العادي واللبن وكده. وطلعت حلوه، فكنت عايزه اعملها بقى هي اللي بتاعه العنب دي بس بالزبده بقى اجربها المره دي يعني. فيعني عكيت فيها شويه كده بس قشطه يعني شغاله. المهم ايه العكه اللي فيها تاني مره عك العكه ديت مش في البان كيك عموما يعني. العكه دي اقول لكم عليها عشان ما تقعوش في المحظور ده. البيكنج باودر، البيكنج باودر ما يكون كتير في حاجه بيمرر مرارة السنين التنين. انا برضو مره خدت وصفه مره الشافعي اللي هي الزلابيه في البيت برضو نفس معرفش ازاي يعني هي طالعه معاها ازاي، انا مش عارفه معايا ما طلعتش مظبوطه. البيكنج باودر مكتوب عليه اصلا ان هو كيس بيستخدم 500 جرام دقيق. بجد فعلا استخدموه على 500 جرام، لان انا لما بقلل البيكنج باودر كده الحاجه بتطلع ممرره. برضو في ناس ساعات تحط كيس البيكنج باودر على مش عارفه كوبايتين دي ولا قد ايه في الكيك. بس قولوا كيك بيشيل شويه لان الكيك مليان حاجات كتيره غير الدقيق يعني فاهماني، في لبن كتير في زيت كتير في سكر كتير، فبيشيل في الطعم شويه يعني. كيك الوحيد الكيك العادي، لكن دي عشان كنت حاطه نص كوبايه شوفان على شويه العنب دول اللي هم برضو يعني بيعتبروا ايه نص كوبايه كوبايه مش كوبايه الا ربع كده حاجه كده يعني، مش كتير اوي، ما كانش العنب كتير. وبعد كده في الاخر انا زودت شويه شوفان تاني ناسيه ان الشوفان كده كده هيتخن في التسويه، لان الشوفان اصلا بيبقى شكله ميه بس لما تيجي تسوي بيتخن. ف فبتاع دوت فنسيت وزودت شوفان تاني وزودت زودت شوفان وشويه سكر. بس طبعا طلعت مراره سيكا لان بيكنج باودر اصلا الشوفان تقريبا مش محتاج بيكنج باودر مع البانكيك، لان او تحط شويه صغيرين لانه كده كده يعني مش من الحاجات اللي بترفع رفع مش عجين يعني فاهماني. حتى في الناس اللي بتستخدمه في زي سليف فؤاد في المعجنات وكده وبيتزا بقى فينو اي حاجه من الحاجات دي بتقولك هو دايما مش بيرفع قوي، وبيحطوا له حاجات تخليه ترفع اكتر زي خل زي البيض كتروا له بيض كده يعني الجو ده. بس فعملتها كده وخلاص وفطرت بيها وتمام يعني. بصراحه عامه بحبها حتى لو طلعت طعمها مره سيكا انا بحبها.
فاهماني؟ فبستغل بقى العنب الاحمر ده، هو موجود في الصيف، فانا بعملها في الصيف كتير، وهي حاجه كويسه صحيه وبتخسس ولو انت هتاكلي منها كميه على الاقل مش هتخنك زي دي الابيض. وكمان خدوا بالكم الشوفان اللي هو الاصلي اللي بقول لكم عليه، اللي هو مفيهوش نشا كتير، في شوفان سريع وفي شوفان لا. الشوفان اللي هو العادي بقى اللي هو مش سريع، آه ده حلو جدا للعظم. هو بتاع ده، وتقولوا معايا اسمه ايه، السمسم والشوفان. وحاجة تانية، في حاجة كده شبه بعضها، مش عارفة ايه، في حاجة تالتة ولا لا، بس هما الاتنين زي بعض بالظبط. السمسم والشوفان مليانين بروتين وحلوين للعظم جدا. فطبعا انا ايه، عايزة لكم مخسعة، عظمي كله مخسع الحمد لله، بشيل زين كتير و... ومع الخلفة ومع كده بقى، ومش باخد كمان الفيتامينات بتاعتي اصلا، بنساها زي الهبلة كده. فعايزة ارجع اركز بقى في موضوع الفيتامينات ده تاني. بس برضه انا كان زيت خلصان عندي، فدهنت بزبدة. بصوا لو عندكم اي طاسة بتلزق، لو دهنتوها بالزبدة